وضعية عن الطبيعة في الشعر الجاهلي لسنة الأولى ثانوي جزء مشترك آداب. ساد في العصر الجاهلية أغراض قديمة كالرثاء، الفخر والمدح والحكمة والوصف، وكان الوصف أكثر الأغراض شيوعا لأن الإنسان الجاهلي كان شديد الصلة مع الطبيعة، فهو يشاهد عناصرها في تنقلاته وترحاله فيصف ذلك بالدقة. فهو فن قديم يستخدم للإظهار والكشف، والوصف هو ذكر الشيء بما فيه من الأحوال والهيئات، فقد لا تخلو قصيدة عربية من الوصف بشكل أو بآخر، فقد كان الشاعر يصف كل ما تقع عينه عليه وكل ما يشعر به، فالوصف من أوسع أبواب الشعر على الإطلاق. أما المواضع التي اهتم بها الشاعر الجاهلي في الوصف نجده وصف الصحراء، الليل والمطر، الناقة والأطلال والخيل، فجاءت خصائصه الفنية تشتمل على غلبة التشبيه، توظيف المحسنات اللفظية، تصوير الطبيعة وعناصرها، توظيف لغة ذات تراكيب فخمة ومعان صعبة. ومن أبرز شعراء الوصف الجاهلية امرؤ القيس، الأعشى، المرقش الأكبر، النابغة الذبياني. وتتجسد صورة الصوف في شعر امرئ القيس وصفه الليل في قوله: وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الحموم ليبتلي، فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي: ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثلي، فيا لك من ليل كأن نجومه بأمراس كتان إلى صم جندلي.